Bonjour à toutes, bonjour à tous, bonjour tout le monde, chef prof Ashraf et soyez bienvenus encore une fois mes chers élèves dans une nouvelle capsule dans laquelle on va traiter bien la suite bien sûr le cours ديالنا les figures de style يعني محسنات أو لا التعابير المجازية si vous voulez. Alors votre attention s'il vous plaît. Une petite remarque s'il vous plaît. Si vous n'avez pas vu la dernière vidéo concernant يعني la vidéo précédente اللي شرحنا يعني les figures de rapprochement ou bien les figures d'analogie, شفنا la comparaison, شفنا la métaphore, bien sûr avec des exemples, ou شفنا la personnification. S'il vous plaît, إلا ما شفتوش la vidéo يعني précédente نقول لكم يعني تشاهدوا هي اللي تكملوا معايا تمشيو لك داكشي يعني مرتب à la base. Alors votre attention s'il vous plaît, votre كيتود خذوا ورقة وستيل وتبعوا معايا باش تحاولوا تفهموا معايا bien sûr les figures de style كما قلت لكم راهم très important bien sûr فاش في امتحان الجهوي. على بركة الله. من بعد ما شفنا أعزائي المشاهدين bien sûr la vidéo précédente les figures d'analogie, aujourd'hui on va se concentrer يعني إن شاء الله les figures de remplacement. جسم الفعل remplacer يعني استبدل يعني المحسنات البديعية أو الأوجه المجاز ديال الاستبدال si vous voulez. Votre attention, on va entamer bien sûr une figure de style ou bien première figure de style c'est la métonymie. La métonymie نشوفوها كتعريف أو la définition petite définition نعرفوها اش بتوصل لنا. Cette figure consiste à désigner un être ou un objet. هاد figure de style هذا كيحاول يكون لنا واحد الشيء أو واحد الكائن par un autre être ou un objet أو لا يعني par un autre être ou un objet qui a rapport avec lui ou bien qui a يعني عنده واحد relation avec lui. بمعنى كنحاولوا نديزينيو كنحاولوا يعني نوظفوا واحد الشيء او واحد الكائن اللي بواحد الشيء اخر بواحد الكائن اخر اللي عنده علاقه معاه. نعطيكم اكزامبل وغتفهموا معايا مزيان. مثلا كنشرب واحد الكاس، انا ما كنشربش كاس شخصيا وانما كنشرب المحتوى ديالو، بمعنى كنشرب الماء، كنشرب اتاي، كنشرب قهوه، كنشرب عصير، اكسيتيرا. يعني انا ما كنشربش الكاس وانما كنشرب المحتوى ديالو، وهذه كتسمى لا ميتونيمي. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا معايا يعني هاد ليكزامبل. الوغ شوف معايا يعني دوزيام اكزامبل. الوغ بروميير اكزامبل قلنا بان بواغ ان فيغ يعني كيشرب واحد الكاس، بمعنى راه كيشرب المحتوى ديالو، يعني هذاك السائل اللي كيشرب، يعني لو كونتونون ديزين لو كونتوني، يعني الكونتونون هو هذاك لو فيغ، بمعنى الكونتوني ديالو يعني المحتوى ديالو. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا اعزائي المشاهدين، راه ماشي يعني صعيب. الوغ دوزيام اكزامبل، تو باري اكورو، يعني كاع باريس كتبادر، راه ماشي باريس، ماشي المدينه لباريس اللي كتبادر او اللي كتباشر بهذا المعنى، بمعنى الناس اللي فيها، السكان اللي فيها، لي زابيتون. شوف معايا لو نون دو لا فيل ديزين لونسومبل لي زابيتون، كتعني يعني مجموعه من السكان كيباشروا كيبادروا اكورو. داكوغ، هذه كتسمى يعني بيان سور لا ميتونيمي. troisième exemple, c'est un émissaire du Vatican. émissaire شنو مبعوث يعني من الفاتيكان، c'est-à-dire un émissaire du pape. بابا هو البابا، داكوغ، يعني مبعوث من البابا، داكوغ. وهذيك حتى هي كتسمى يعني بيان سور لا ميتونيمي. الفاتيكان اشنو فيها؟ المحتوى ديال الفاتيكان هي البابا، بابي، يعني تيامنوا يعني بالمسيح. Très bien. Quatrième exemple, Socrate a bu la mort. Socrate شرب الموت. C'est-à-dire le ver de poison qui le fera mourir، بمعنى شرب السم اللي خلاه يموت. راه هو ما شربش هو الموت وانما شرب السم، والسم بان راه تؤدي الموت، سي نورمال. هذه كتسمى لا ميتونيمي اوسي. نتمنى اعزائي المشاهدين تكونوا فهمتوا معايا، لان هاد ليكزامبلات تيحاولوا يفهمونا وكيحاولوا يعني يقربونا الصوره من الواقع. راه تكون في الواقع ديالنا غير حنا ما كنحسوش، يعني كنستعملوهم بالدارجه، كنستعملوهم باللغه العربيه، كنحاول نلطفوا يعني بيان سور يعني التعابير. Et dernier, bien sûr, exemple de la métonymie, ou bien figure de style métonymie, c'est une bonne raquette. بالعربية راكيطة زوينة، بمعنى un bon joueur de tennis. شي واحد كيلعب الراكيط مزيان، بمعنى c'est une bonne raquette، هذيك كتلعب مزيان، بمعنى un bon joueur ou bien une bonne joueur de tennis، لاعبة للتنس يعني رائعة.
هكذا كنكونوا سالينا يعني لا ميتونيمي راها سهله، يعني كنحاول نشوفوا المحتوى ديالها، كنحاول ناخذوا هذاك الاشياء اللي تكون اطاشي ليها عندها واحد العلاقه بهذاك الشيء اللي كنحاولوا يعني نستبدلوه. داكوغ، هذه كتسمى لا ميتونيمي. لا ميتونيمي، داكوغ. تري بيان. اون فا باسي ميتنون بيان سور لا بيريفراز. ردوا معايا مزيان، هاد لا بيريفراز نعطيكم اكزامبل بسيط غتفهموا معايا. شوف معايا، نشوفوا بعدا اول حاجه نشوفوا يعني définition pédagogique. On emploie une expression au lieu d'un seul mot pour désigner un être ou un objet. كنوظفوا واحد التعابير باش نحاولوا يعني au lieu d'un seul mot، يعني بدلا يعني محل كلمه، باش نحاول نعبروا على واحد الكائن او على واحد الشيء. نعطيكم اكزامبل. ديكسيونير. ديكسيونير كتمشي مثلا كتعطيك كلمه واحده، كلمه واحده كيعطيك مجموعه من الشروحات، مجموعه من المعاني، مجموعه من لي زيكسبرسيون. يعني هاد الكلمه عطاتني بزاف ديال الشروحات، وهذه كتسمى لا بيريفراز. لا بيريفراز بمعنى هذوك الشروحات يلا كتعطينا معنى ديال كلمه واحده. داكوغ، يعني هذيك كتسمى لا بيريفراز. نشوفوا معايا اكزامبل باش تفهموا معايا مزيان. الوغ لو بيي دي سيدغ. لو بيي دي سيدغ يعني بلد يعني الارز تيفولي، بمعنى كنتكلموا على بور بارلي دو ليبان. ليبان هي لبنان، يعني معروفه يعني هي بلد يعني دي سيدغ. لو بيي دي سيدغ. داكوغ. مثلا نعطيك مثلا كابيتال دو ماروك، اوتوماتيكمون تقول لي غابه. كابيتال ايكونوميك، كازابلانكا. داكوغ. كابيتال مثلا هيستوريك، نقول لك مثلا مكناس، نقول لك فاس. كابيتال سيانتيفيك، فاس، اكسيتيرا. هادو شوف مجموعه من الكلمات، مجموعه لي زيكسبرسيون على كلمه وحده، وهذه كتسمى لا بيريفراز. داكوغ. تري بيان. دوزيام اكزامبل. obéir au créateur de l'univers. كنطيعوا يعني الخالق الكون، الله سبحانه وتعالى، الاله. الله سبحانه وتعالى هو لو ديو. شوف معايا شحال من الاكسبرسيون في الاخر عطينا غير كلمه واحده، وهذه كتعني لا بيريفراز. هذه سهله ما صعيباش. الوغ اكزامبل او بيان اخر اكزامبل، لا فيل اوكرو. لا فيل اوكرو سيتادير مراكش. مثلا لا فيل روج، داكوغ، المدينه الحمراء. نقول لك مراكش معروف عليها يعني بهذاك اللون ديالها، بهذاك يعني اللون ديالها يعني الاحمر. داكوغ. لا فيل روج هي مراكش. نتمنى اعزائي المشاهدين تكونوا فهمتوا معايا لا بيريفراز، c'est-à-dire c'est l'ensemble des expressions pour donner un seul mot ou bien au lieu d'un seul mot pour désigner bien sûr هذاك الشيء او هذاك الاوبجي او هذاك الكائن etc. alors تفهمنا، ما عندناش مشكل في لا ميتونيمي، ما عندناش مشكل في لا بيريفراز، يعني ما كاينش مشكل اعزائي المشاهدين. تري بيان، على بركه الله ندوزو يعني ليكزامبل سويفون ou bien la figure style bien sûr suivante, l'euphémisme. alors l'euphémisme. l'euphémisme يعني كتعني يعني التخفيف. التخفيف يعني التخفيف. شوف معايا يعني شوفوا définition pédagogique aussi. On emploie à la place d'un mot juré, brutal, un autre mot ou un sens atténué. شوف معايا كنوظفوا هاد الكلمه هذه او لا كنوظفوا في بلاصه واحد الكلمه اللي هي جوجي او لا بروتال، يعني متوحشه، قاتله، صادمه اكسيتيرا، باغ ان اوتر مو اللي عنده واحد لو سونس اتونيي، عنده واحد المعنى اللي هو مخفف. شي واحد مثلا مثلا الصديق ديالك مثلا مات ليه الجار ديالو مثلا، وهذاك الجار يعني الصديق ديالو هويا، بتقول الصديق ديالك راه صاحبك جارك راه مات. ما غاديش تقول ليه راه مات، غير تشوكا تقول ليه فلان راه مشى عند الله، بمعنى خففنا يعني من الكلام، وصلت لي الميساج بواحد الطريقه اللي مخففه، بواحد الطريقه اللي هي اتونيي، بواحد الطريقه اللي هي اوفيميزم، ادوسير اون فيت، يعني مخففه. ايوا نقول لي راه مات، قلت لي راه ودي راه مشى يعني عند الله سبحانه وتعالى، هذه كتسمى بيان سور يعني الاوفيميزم او بيان لوفيميزم. نتمنى اعزائي المشاهدين تكونوا فهمتوا معايا الميساج. شوفوا بروميير اكزامبل بيان سور. اي ني بلو تو جون. اي ني بلو تو جون، ما بقاش شاب. يعني عوض ما نقول بانك شرفتي او ما بقيتيش شاب، بمعنى هو غيفهمها في عقله راه وليتي شرف. c'est-à-dire elle est vieux. يعني اي ني بلو تو جون، هو يعني لم يصبح او لم بقاش يعني بيان سور يعني شاب، بمعنى ولا عجوز. il est vieux. d'accord. Deuxième
exemple عطيتكم tout à l'heure, il nous a quitté. راه مشى وخلانا بمعنى il est mort. يعني راه مات. Très bien. دوزو معايا تاني troisième exemple bien sûr, les non-voyants. اللي ما كيشوفوش. Les non-voyants يعني اللي ما تيشوفوش بمعنى les aveugles. يعني les aveugles هما يعني هادوك اللي الأعمى أو لا هادوك اللي ما كيشوفوش يعني ما عطاهمش الله سبحانه وتعالى البصيرة. Très bien. Quatrième exemple, شوف معايا مزيان. Les pays en voie de développement. البلدان يعني في تطور بمعنى les pays sous-développés. يعني en voie de développement بمعنى les pays sous-développés. D'accord? Très bien. شوف معايا آخر exemple ديال l'euphémisme. rendre le dernier soupir. شي واحد مثلا مثلا المهم مثلا يعني بقى لي والو غيموت شنقولوا ليه rendre le dernier soupir يعني استأنف هذاك آخر يعني الاستنشاق ديال الهواء بمعنى موغير راه مات عوض ما نقولوا بان راه ديجا مات او لا مات باش نحاولوا نقلوا من الصدمه ديال هذاك الشخص اللي نحاول نترانسفورمي او بيان ترونسبورتي هذاك الميساج بواحد الطريقه اللي هي يعني تري ادوسير يعني اتونيي يعني عندها واحد لو سونس هي لو سونس اللي هو اتونيي هذيك كتسمى لوفيميزم داكوغ باش ما يتشوكاش هذاك المرسل اليه يعني بداك الميساج غنحاولوا نصيفطوا ليه داكوغ نتمنى اعزائي المشاهدين تكونوا فهمتوا معايا بيان سور لوفيميزم غنشوفوا اخر نوع وهذا كيتسمى لا ليتوت ولا ليتوت ساهل يعني كنحاولوا يعني باش نعرفوا بلا نيغاسيون فوتر اتونسيون شوفوا بيان سور يعني لا ديفينيسيون بيداغوجيك on dit peu pour en exprimer davantage كنقولوا شويه باش نحاولوا نعبروا على واحد الزياده on dit peu quelque chose اللي هي غير شويه pour en exprimer davantage باش نحاول نعبروا على شي حاجه زايده souvent on utilise une forme négative غالبا كنستعملوا يعني les formes négatives بحال ne pas ne jamais ne rien مثلا ne personne مثلا شي واحد مثلا واش شفتي فلان non je ne vois personne مثلا واش كليتي مثلا اومليت non je ne mange pas وهذه كتسمى يعني لا ليطوت ce sont des formes négation كنحاول نستعملوهم يعني à l'aide une forme négation باش نعرفوها يعني ou bien une forme négative en fait باش نحاول نعرفوا لا ليطوت شوف معايا مثلا ليكزامبل الاول ce n'est pas mal مثلا صاحبك ولا الصديقه ديالك قالت لك ودي كيجا معايا البونطالون ce n'est pas mal بمعنى c'est très bien l'ex c'est très bien maintenant je suis malade aujourd'hui c'est-à-dire je suis malade en fait je ne suis pas malade aujourd'hui c'est-à-dire je suis très content en fait يعني je suis très content très bien deuxième exemple va je ne te hais point asirawa ما كنحملكش بمعنى je t'aime toujours كنبغيك ديما فوالا كنستعملوها يعني مثلا الاب او الام كتحاول تلعب مع ولدها الصغير مثلا كتبغي تحاول يعني تغبن عليه تقول لي وسيره ما كنحملكش وسيره ما كنبغيكش داكوغ يعني هنايا بمعنى العكس راه كنبغيك هذا هو المعنى اخر اكزامبل 7000 ني با بيت مثلا جوج اساتذه كيهضروا بيناتهم قال يا ودي هذاك التلميذ فلان الفلاني او فلانه الفلانيه فوالا قال لي يا ودي 7000 ني با بيت بمعنى انتيليجون او لا انتيليجونت سي فولي يعني ذكيه يعني اكتيف يعني ذكيه عندها الذكاء داكوغ فوالا اعزائي المشاهدين جيسبر تكونوا فهمتوا معايا بيان سور يعني هاد الدوزيام بارتي او بيان دوزيام فيديو كونسيرنون لي فيغور دو رومبلاسمون c'est-à-dire الاوجه المجاز او المحسنات البديعيه ديال لو رومبلاسمون الاستبدال فوالا يعني si vous avez des questions si vous avez des propositions n'importe quelle question bien sûr تخلوها في لا كومونتير ديالنا او لا تكونتاكتيو bien sûr sur WhatsApp bien sûr فوالا ونحاولوا نتناقشوا ensemble الا كانت شي تساؤل شي حاجه اللي هي عرقلاتكم نحاولوا ان شاء الله يعني نحلوها وما يلقاش لكم مشكل الوغ على بركه الله اللهم يسر ولا تعسر